اخر اشغال كل من ملعب طنجة ابن بطوطة اللي كيتعتبر اكبر ملعب في المغرب حاليا وكيتميز بشكل مختلف من جميع النواحي، واليوم وصل لمرحلة متقدمة بتركيب لوحات الاشهار وشاشات العملاقة. وملعب مولاي الحسن الملعب اللي غادي تلعب فيه الجزائر وكثروا عليه الانتقادات، فها هو اليوم ولا كيبان ملعب عالمي باقي حتى مكمل، وديجا درنا عليه فيديو مؤخرا. وملعب البريد الملعب الجميل وجانا بتصميم رائع كيف ما كتشوفوا، كيشبه الملاعب الانجليزيه، والشكل اللي وصل ليه حاليا كتاكد لينا انه غادي يطلع كيف ما جا في التصميم كيف ما كتشوفوا. وبدايه الاشغال الفعليه ديال الملعب الحسن الثاني بن سليمان اللي غادي يمثل مدينه الدار البيضاء وغادي يمثل المغرب كاكبر ملعب في العالم، وغادي ينافس به المغرب في كاس العالم 2030 باش يفوز بتنظيم المباراه النهائيه للمسابقه. فاجي نشوفوا اخر الاشغال ديال الملاعب بربعه فين وصلوا الاشغال واخر المستجدات، وما غادي تخرج من هذا الفيديو حتى غادي تكون عندك درايه بالملاعب بربعه. فبقى معايا حتى الاخر الفيديو نشوفوا هادشي كامل وكثر. دير معاك غير جيم باش يطلع هذا الفيديو لبزاف الناس واشتراك باش يوصلوك الفيديوهات الجايين، ونبداو على بركه الله. نبداو بملعب طنجة. شوفوا معايا تبارك الله هاد الصوره كتبين النيفو اللي وصل ليه الملعب على مستوى السقف. كيبان باللي عمليه التغليف حابسه وتم تغليف هاد البلايص، مي باقي مساحه كبيره مركبش فيها القماش اللي غادي يعطي شكل رائع للملعب مع الاضواء. وهاد الصوره بالليل غتوضح هاد الشيء اكثر، وكيف ما كتشوفوا الملعب كيبان رائع. وهاد الشيء غير مازال ما كملش التغليف باش يشعلوا الليد اللي كيكونوا تحت الغلاف ديك الساعه غيبان بشكل اخر. شوفوا معايا هاد الصوره كتبين الغلاف اللي جا في الجناب كانوا حابسين فيه مده طويله، ما عرفناش السبب، ولكن كنظن ان السبب هو الموارد، فاضطروا انهم يكملوا التغليف ديال هذا الجناب بهذا اللون الاسود اللي كيبان لكم هنا باش يوجد الملعب لكاس افريقيا. ومن بعد ما تسالي المسابقه غيعاودوا يغلفوا هاد البلايص بهذا اللون المذهب. نمشوا لصوره اخرى غتعطينا الفضاء ديال الملعب. كيف ما كتشوفوا ديجا فيناو البلاصه كامله، وحاليا كيفرقوا الملعب على الفضاء ديالو مع وضع البوابات الالكترونيه هي فين غادي يسكاني الجمهور التشيكي باش يدخل التيران. الغلاف اللي في الجناب بصفه عامه نقدروا نقولوا كمل بواحد 90%، باقي بعض الفراغات والبلاصه اللي بداو كيغلفوها باللون الاسود، يعني على حسب المده اللي باقا باش يكون التيران واجد، فراه كاين الوقت. هادشي علاش خدامين على راحتهم، وهادشي كينطابق حتى على الغلاف ديال السقف. ندوزو للملعب من الداخل. لاحظوا معايا العشب اللهم بارك كيفاش كيبان زربيه، وهادشي علاش ولاو كيسبقوه في الاشغال باش ياخذ وقته في الصيانه. نهضروا على الكراسه، وبزاف ديال الناس ما عجبهمش الاختلاف اللي كاين ما بين اللون الكراسه القديم واللون ديال الكراسه الجداد اللي عاد ركبوا. فالاختلاف هنا حيت الكراسه القدام عاديين وما كيتطواوش، وهادو هما اللي كاينين في غالبيه الملاعب المغربيه. اما الكراسه اللي ركبوا جداد فهما من النوع اللي كيتطواو بحال اللي ركبوا في ملعب مولاي عبد الله، واللي ركبوا حتى في ملعب مولاي الحسن والبريد اللي غنهضروا عليهم في هذا الفيديو. بقاو معنا. من بعد كاس افريقيا غادي تعاودوا الكراسه باش يكونوا في نفس اللون وكلهم كيتطواو. في هذه الصوره غيبان لكم باللي تم تركيب الالواح الالكترونيه في هذه البلاصه واللي عطات شكل زوين للملعب، ما كرهتش يتم تركيبهم حتى في هذه البلاصه. الشاشات العملاقه تم التركيب ديالهم وحاليا كيركبوا في المكبرات الصوتيه، والشكل ديالهم بحال اللي ركبوا في مولاي عبد الله، وربما يكونوا استوردوا نفس الماركه. فحتى لهنا الاشغال مستمره في ظروف جيده. ندوزو للملعب مولاي الحسن، الملعب اللي كانت الاشغال فيه بطيئه نوعا ما، ولكن مؤخرا ولا كيشهد تقدم كبير. وهذه الصوره اللي قدامكم كتوضح النيفو اللي وصل ليه حاليا. واكثر حاجه مثيره للانتباه هي بدايه التسقيف في هذا الجزء. اخر مره درنا فيديو عليه قبل بشي 5 ايام تم التسقيف هذه البلاصه، وحاليا تزادت كبرات، وتقريبا السقف كامل غيكون هذا هو الشكل الاخير ديالو. يعني غنشوفوا هذا الشكل حتى في الجناب هنا. ناخذوا هذه الصوره تقربنا للمنصه الشرفيه، كيبان هنا زادوا ركبوا هاد الكراسه باللون الاسود. هاد جوج جوايه من السقف قربوا يتلاقاو مع بعضياتهم، وهذا الشيء كيدل على تقدم الاشغال، لان قبل كانوا حابسين التسقيف في هاد جوج جهات، ولكن حاليا بداو كيركبوا الاجزاء اللي كيهزوا السقف. شوفوا هاد الجهه تبارك الله ركبوا غالبيه الاعمده، بقاو غير يجمعوهم، وبدات كتبان الحلقه ديال السقف اللي غتجمع الاعمده كاملين. نفس الشيء بالنسبه للجهه الاخرى، ركبوا بارتي وباقي النصف ديالو. الملعب بدا كيبان، وهذا النيفو اللي وصل ليه كافي يبين لنا الجماليه اللي غادي يكون عليها الملعب اللهم بارك. السقف اللي فوق المنصه الشرفيه باقي في نفس النيفو لانه خدامين
الفوق ديال البنايه. هنا كيركبوا لي ريزو ديال التكييف والالكتريسيتي وبزاف الاشياء الاخرى. العشب ركب ولكن مازال ما بداو في الصيانه ديالو، هادشي علاش كيبان بهذا الشكل. المشكل الوحيد اللي كاين في هذا الملعب هو الفضاء ديالو ضيق وقراب للديور بزاف، ربما يلقاو شويه الصعوبه في تنظيم مباريات البطوله، خصوصا دابا تزادت الساعه ديالو. ندوزو الملعب البريد، الملعب اللي قرب من الافتتاح ودار ريمونتادا لبزاف الملاعب الاخرى من بعد ما عشنا معاه بزاف الاحداث. والى عقلتوا على مول الفيلا اللي كان وقع معاه مشكل وكانت بدات الاشغال والفيلا مازال كاينه، الملعب اللي تفنوا المهندسين في التصميم ديالو واجتهدوا العمال في اكماله في وقت قياسي. ها هو قدامنا وما بقى لنا الا نشوفوه في الافتتاح. ملعب صراحه رائع. هاد الصوره اللي قدامكم غتبين لكم باللي السقف كيحجب رؤيه المدرجات فين واصلين. الا دققتوا هنا غيبان لكم المدرجات طالعين حتى لهنا ومقوسين، العكس المدرجات اللي في الجناب جا الشكل ديالهم عادي وما كاينش شي تقوس. الشكل ديال المدرجات كيشبه بزاف الملاعب الاوروبيه ديال الانديه المتوسطه. نبقاو في هاد الصوره اللي كتبين لنا السقف كامل اللي جاب تصميم رائع. وحاليا تم تركيب الهيكل في الملعب كامل، ما بقات حتى بلاصه ناقصه. الا لاحظتوا حتى من الكروات ما بقاتش في الفضاء ديال الملعب، يعني ما بقاوش شي اشغال كبيره على مستوى السقف. الان كتتم عمليه تغليف السقف كيف ما كتشوفوا هنا في هذه المنطقه، والسقف كامل غيكون بنفس الشكل اللي هو عباره عن قماش كيطونديوه باش يعطينا هذا الشكل. فالملعب كامل غيمشي بنفس الشكل، حتى من الحلقه هذه غادي يتم تغليفها. غيبان لكم هذا القوس هو اللي كيعطي الشكل ديال هذا الغلاف وكيبينو مجبد. الا جينا للاشغال الداخل ديال الملعب غيبان لكم باللي ركبوا العشب غير مؤخرا لانهم كانوا تعطلوا فيه، وركبوا الكراسه. وحاليا كيتم تركيب الشاشات كيف ما كتشوفوا هنا، وغتكون وحده اخرى في الجهه الاخرى. بنسبه كبيره حتى هذا الملعب غيكونوا فيه الالواح الالكترونيه اللي ولاو كيعتمدوا في غالبيه الملاعب الكبار. ناخذ صوره من هذه الزاويه غتبين لنا الشكل ديال الدروج اللي كيديو من المداخل للكراسه. الشكل ديالهم جا زوين بزاف، خصوصا اللون باش مصبغين مع اللون ديال الكراسه. المنصه الشرفيه جات من هذه الجهه. فبصفه عامه الا جينا نشوفوا اكثر الاشغال اللي باقا في الملعب وكبيره، هي اول حاجه تغليف الملعب، فكتعتبر هي اخر مرحله في الملعب. ومن وراها غادي نقولوا الملعب باقين فيه رجوشات بساط. باقي هذا الفراغ اللي ما بين الملعب والمدرجات باقي ما خدموه، ولكن الان تيهيئوا في البلاصه ديالو. باقي شي قطع ما تمش التركيب ديالهم. من هذه الجهه كيف ما كتشوفوا من هذه الزاويه غيبانوا لكم هذه الفراغات، وباقي الفضاء ديال الملعب اللي صراحه التصميم اللي جابيه واعر. شوفوا معايا هنا الدروج كيفاش جاو، وهاد التقويصه من هنا دايره بالملعب مع هاد الدروج اللي جاو في الزاويات بربعه غيعطوا تصميم واعر للملعب مع الجماليه ديالو. ندوزو الملعب حسن الثاني في بن سليمان. الملعب بدات الاشغال ديالو مؤخرا، وهاد الصوره اللي قدامكم غتعطيكم فكره على الملعب كيفاش غيكون وقداش غيكون. فشوفوا معايا المساحه اللي شاد وشحال ديال البيطون والحديد اللي غادي يهز غير في الفونداسيون في هاد الدائره كامله. بهاد لي بيسو غتعمر بالبيطون والحديد، اللهم بارك. كيبان باللي هنا غادي تكون البنايه ديال الملعب على شكل دائره، وهنا السميلات اللي غادي يهزوا المدرجات، وهذه هي المساحه الخاصه بالعشب. فالحمد لله ولينا كنشوفوا المشاريع مباشره من بعد ما كينطلقوا الاشغال ديريكت، ما كنبقاوش نحلموا سنين. وغادي نتبعوا هذا الملعب في الفيديوهات القادمه بالتدقيق. الا وصلتي حتى لهنا كنشكرك بزاف على الوقت ديالك، كنتمنى يكون عجبك الفيديو. بان عندي في كومونتير باش نعرفك، ونشكرك على التتبع ديالك. دير معاك جيم واشتراك كدعم ليا باش نزيد نتموتيفا ونطور المحتوى اللي كنقدم. كان معك عبد الاله، نتلاقاو في الفيديو الجاي.